الراس يلي من همومه ما دله، لكن يمشيها على دنيا ودين. الثالثة والثانية والأولة ماني برد الراس للمتغرضين، والشعر ما اكتب منه غير أجزله اللي يجملني مع المتجملين. لا جيت لي في مجلس وقالوا قله ناس تنامس به وناس ميتين، والشاعر اللي فيه رقله وعجلة أحط من بيني ومن بينه خدين، يروح في دربه ورجله تنقله. مستشعر يا مكثر المستشعرين، يا صاحبي خلص دور مقفلة، واسمع كلامي وانت سيد العارفين. بعلمك بالعلم والرايزها لكانك تبي درب الرجال الطيبين، اللي يجتمع فالرجل دين ومرجله تكفيه عند الله وعند المسلمين. اللي يجتمع فالرجل دين ومرجله تكفيه عند الله وعند المسلمين. والجار لا ترضى عليه المهزلة، وصى عليها المصطفى الهادي اللهم صل وسلم الامين. احشمه واحشم من يجي في منزله، وعن جارتك جنب عن الشبه يمين. لابد ما يذكرك لا دار عجله يما بعلم زين ولا علم شين. وضيفك اللي جاء مجلسك لا تزعله، حتى لو يزود علومه حبتين. كثر تراحيبه وقدره كمله، لو تاخذ من الدين فوق الدين دين. البخل ما يرفع عزيز منزله، ينزل الرجال الاسفل سافلين. ورفيقك الغالي اللي ضاق اساله، وله بعيب انك تعذر مرتين. كانه كفو عذرك لزوم يقبله، وكانه رد يجعلها مراحه الوادرين. ما انتهم ملزوم على ربط الصلة، لا صار ما يقنع من العذر السمين. ولا يجيلك في المجالس بلبلة، الصمت هابه في وجيه الصامتين. ولا تامن الايام لو جت مقبله، هذا مثل واسمع كلامي يا فطين. الوقت كم رئيس حكومة نزله، شوف حسني مبارك وزينه العابدين. واستغفر الله والليالي ممحله، ايامنا تطوى مثل طي السنين. يقول هاللي عن ذنوبه ما دله مذنب، ويطمع في ركاب التايبين. يا رب تقبل دعوة اللي مهملة، تميتني على رياض الصالحين. صح لسانك.